بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي المحاضرة 6-3 حسب الترتيب بإذن الله اللي هو هيكون في البلاي ليست بتاع الست. الابسوليوت فاليو اللي هو عادة بيتحط بين خطين، ونقول الابسوليوت فاليو مثلا بتاع -4 بيساوي 4. لو رسمنا الشكل اللي هو المسطرة، كتبنا 0 1 2 3 4 5 ومكملة انفينيتي، وناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5، المجموعة دي اللي هي الانتجرز. فهنا بيقول لك how far from zero، يعني كلمة absolute الرقم بتاعك يبعد قد ايه من الزيرو بصرف النظر هو موجب ولا سالب. فلما واحد بيسألك البعد بتاع رقم من الصفر قد ايه، فبتقول له 4 أو 5، ما بتقولش ايه زائد 4 وزائد 5، فبتكتب رقم بدون إشارة. وبالتالي المسافة اللي هي بتاع الابسوليوت بتاع -4 بتساوي 4 مسافات من الزيرو، هي نفسها المسافة بتاعة البوزيتيف فاليو بتاع الأرقام. موضوع تاني اللي هو الراشونال نمبر. كلمة ريشيو يعني نسبة وتناسب. راشونال نمبر هو عبارة عن حاجتين بيتقسموا على بعض، واحدة اسمها بي واحدة اسمها كيو. فلو البي بيساوي 1 والكيو بيساوي 5، فبنقول الراشونال أو الريشيو 1/5. فبيقول لك ده بينتج رقم جديد اسمه راشونال نمبر 1/5. طب لو كان المقام صفر ينفع؟ لا، ما ينفعش، لأنه هيديني ما لا نهاية. وبالتالي قال لك if b بيساوي 6 وq بيساوي 0، بيقول لك not possible عشان هديني ما لا نهاية. طيب الفراكشن اللي هو 1/2 و3/4 و7/10 دي عيلة الفراكشن. بس الفراكشن ده الجزء الفوقاني اللي هو البسط بيسموه نيوميريتور، والمقام بيسموه دينومينيتور. الفراكشن ده بينقسم الى قسمين. قسم بيكون الفاليو اقل من 1. الفاليو تكون اقل من 1 امتى؟ اذا كان الدينوميريتور اكبر من النوميريتور، وبالديني طبعا كسر اقل من 1. طب لو العكس، ان النيوميريتور اكبر من دينوميريتور، يبقى هيديني الفاليو اكبر من 1. زي ايه؟ زي 4/3، زي 6/2 بيديني 2، 8/5 هيديني 1.6. يبقى فده بيسموه improper fraction وده بيسموه proper fraction. في حاجة mathematically بيقول لك حاجة اسمها product وحاجة اسمها factoring. لما مثلا يكون عندك x تربيع زائد 4x زائد 2، فبيقول لك اعمل لي factoring. فبتكون بتقول ايه؟ ان المعادلة x2 زائد 4x زائد 2 الفاكتور بتاعها عبارة عن x زائد 2 في x زائد 2. فانت رجعتها الى العناصر بتاعتها اللي هي لما تضربها ترجع تاني للعنصر الاساسي. مثلا رقم 12، لما انت كنت ايه العناصر اللي بتضربها في بعض بتطلع لك رقم 12، 1 في 12 و3 في 4 و2 في 6. فدول اللي هم بيسموه الاليمنتس اللي لما بتضربوا بعض برودكت بتاع. لو انا عملت لهم فاكتورينج برجعهم للعناصر بتاعته. فقال لك العنصر A والعنصر B لما بتضربوا مع بعض بيديك السي، يبقى السي هو البرودكت ناتج نتيجة ضرب الفاكتورز في بعض. لكن لما باخد السي واعمل له فاكتورينج، يعني ايه؟ ارجعه الى الفاكتورز، الى العناصر اللي هي كل عنصر فيها اسمه فاكتور. يبقى البرودكت اللي هو نتيجة حصل الضرب برجعه فاكتورز، يعني برجعه للعناصر الفاكتورز الصغيرة اللي بتتضرب، فبتجيب قيمة هذا البرودكت. طب ايه الحاجة اللي هي الراشونال نمبر؟ احنا قلنا كل حاجة ريشيو، حتى 5 ريشيو، هي 5/1 و6/1، 7/1 ريشيو، امبروبر ريشيو. طب ايه هي الراشونال؟ قال لك الحاجات اللي هي جذر 3 وجذر 2. لما تخش على الكالكوليتور وبتجيب الجذر التربيع ل3 بيقول لك 1.73250 مش عارف ايه. طب وجذر 2 بيساوي 1.4142135562. الباي 3.1.14159 وايه ومكمله انفينيتي. فقال لك هو نان تيرمينينج
non recurring decimal، غير متكرر وغير منتهي. طب مين الترمينيتنج؟ non terminating non recurring. طب عشان نفهم الكلام ده، مين هو الترمينيتنج؟ terminating بيقف، يعني النص بيساوي 1/2 بيساوي نص 0.50. مفيش بقى ايه كلام كتير هنا ممتد، فده terminating بيخلص. التاني non terminating يعني مستمر على طول لغايه ما بطله، زي مثلا يبان اكتر 3.1415 عنده ارقام كتيره، فهو non terminating. طب الريكيرنج اللي هو المتكرر، يعني التلت بيساوي 0.3333، ارقام متكرره، فهو نون ريكيرنج. ليه؟ لان كل رقم من دول مختلف عن التاني، يعني مفيش 4 4 4، هي 4 1 4، بين رقم تاني 2 1 3 بتاع. فهو خد الترمينيتنج، قال لك في يعني خد الكسور كلها بس استبعد لي الترمينيتنج واستبعد لي الريكيرنج او الريكيورنج اللي هو المتكررين، وسميهم irrational number، فطلع بحاجة جديدة اسمها irrational number اللي هو غير كسري. irrational number هو ناتج حسابي ولكنه non recurring decimal non terminating. حب بقى يلم، يعني هو ابتدى بالاول، ابتدى بالناتشورال نمبرز او الكاونتنج نمبر 1 2 3 4 5 6، وبعدين راح ضايف الزيرو بقى هول نمبر، وبعدين راح ضايف النيجاتيف فبقى انتجرز، وابتدى ناتشورال، ارتقى بقى هول نمبر، وبعدين طلع درجه بقى انتجر، وبعدين دخل على الراشونال زي ما حضراتكم شفتوا اللي هو الربع بالزائد والناقص والقصه دي كلها، والديسيمالز زي ما هنشوف ان شاء الله، والراشونال نمبرز اللي هي الماينس جذر 8 وجذر 15 اللي هي العيله بتاعه الراشونال، وحطهم في صندوق وسمى الصندوق ده ريال نمبرز، واداله رمز كابيتال ار. يبقى الكابيتال ار اللي هو يشمل الناتشورال والهول نمبر بالانتجرز والراشونال والراشونال، ده اللي هو الار بتاعنا. طيب نشوف حاجه تانية. موضوع الراوندنج ده من المواضيع المهمه. راوندنج نمبرز، فمثلا عندك ايه قاعدة الراوندنج؟ ان انت لو عندك الرقم بتاعك ازيد من 5 بتقرب لك، بتعلي لك للرقم اللي بعده، واذا كان الرقم بتاعك 4 وانت نازل من 1 2 3 4، فيبقى مش هتعلي لك الرقم بتاعك، يبقى الرقم بتاعك هيقل. فبيقول لك الارقام من 1 2 3 4 بتعمل راوند داون، والارقام 5 6 7 8 9 بترتقي، بتطلع درجة، بترتقي الى 10، والتاني بينزل للزيرو، يبقى ده بيسموه راوند اب وراوند داون. على سبيل المثال 27 بيقول لك اديني تو ذا نيرست 10، نيرست 10 هتروح حاطط هنا ايه خط، وتقول السبعة دي اكبر من الخمسة، وبالتالي ال 27 يعني بتعمل راوند اب الى ال 30. طب ال 33 هتعمل خط، التلاتة دي اقل من الخمسة، وبالتالي الرقم ده هيعمل راوند داون، والرقم ده زي ما هو يبقى 3، التلاتة قلبت للزيرو بقى راوند داون ل 30. طب بيقول لك اعمل لي راوند تو ذا نيرست 100 and nearest 1000 and beyond، واعلى من ذلك. نشوف في السلايد اللي جاي ان شاء الله. بيقول لك عندنا 4827 عايزينه للنيرست 10، فبتاخد اول خطوه، تاخد خط كده وتشوف السبعة دي أكبر من 5، يبقى الرقم اللي على الشمال هذا الرقم يرتقي إلى رقم 3، وده يتحول إلى 0 لأنه أدى دوره، فيبقى السبعة أكبر من الخمسة، وبالتالي الاتنين بقت 3، يبقى الرقم ده بقى 4830 زي ما حضراتكم شايفين. نشوف بيقول لك اعمل لي راوند نيرست 100، عندك 4827، فبقى بسيب الخطوة التانية واحط خط واقول الاتنين ده اقل من 5، وبالتالي رقم 8 ده بيعمل له راوند داون، وبالتالي هتحط صفرين هنا، يبقى 8 هيظل زي ما هو، وده يتحط على صفرين. الله اكبر والعزة لله. 4827 عايزين نعمل له نيرست 1000،
هاخد خط كده اقول 8 اكبر من ال5، وبالتالي ده هيحصل له راوند اب الرقم اللي على شماله فهيبقى 5 والباقي يرجع صفار، يبقى 4827 هتبقى 5000 اللي هو النيرست 1000. ما انت لو فكرت هتبص تلاقي ان عندك 4827 و5000 يبقى 5. بس ما ينفعش انك تقول 4900 لان انت بتبص للرقم اللي على شمال الثاوزندز. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.